الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله أرسله ربه رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الأحبة الكرام، موعدنا مع حديث من أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم يبين لنا كيفية التعامل مع التنوع الذي نراه في الناس والاختلافات التي خلقها الله سبحانه وتعالى وأرادها في الناس جميعا. فالناس جميعا ذو لغات مختلفة وأديان مختلفة واعتقادات مختلفة وعادات مختلفة وألوان مختلفة إلى غير ذلك من التنوع والاختلافات. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يشرح لنا ذلك بطريقة بسيطة سهلة على الإنسان أن يدركها وعلى الإنسان أن يتعامل معها كما يتعامل مع الاختلافات والتنوعات الموجودة في الكون من حوله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكان منها نقية قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثير، وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا، وكانت منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا تنبت كلأ ولا تمسك ماء، فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. فنجد في هذا الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قسم الناس إلى 3 طوائف: طائفة مستقبلة للعلم تستطيع أن تدرك هذا العلم وتفهمه وتنتفع في نفسها به فتعمل به وتعلم غيرها لكي يعمل به، وطائفة أخرى تمسك وتحفظ لكي تنقل هذا العلم إلى غيرها، وطائفة أخرى لا تنتفع بهذا العلم. فشبه النبي صلى الله عليه وسلم هذا العلم بالغيث الذي ينزل على طوائف متعددة من الأراضي، فطائفة حينما ينزل عليها الغيث تنبت الماء الكلأ وتنبت العشب، فالناس ينتفعون بهذا النبات والأرض في نفسها تحيا وتنبت هذا النبات. والطائفة الأخرى هي لا تنبت لكنها تمسك هذا الماء، فيأتي الناس فيشربوا من هذا الماء ويسقوا أنعامهم وينتفعوا بهذا الماء أيضا في الزراعة. والطائفة الثالثة طائفة ينزل عليها المطر لكنه يذهب بعيدا عنها لأنها لا تستفيد في نفسها ولأنها لا تنفع غيرها. هكذا ربط النبي صلى الله عليه وسلم بين التنوع الموجود في الناس وبين التنوع الموجود في الكون كله. فالله سبحانه وتعالى خلق السماء وما فيها من أجرام وما فيها من شمس وقمر ونجوم وغير ذلك مما لا نعلمه والذي لا يعلمه إلا الله، وخلق الأرض وما فيها من مخلوقات من جبال وأودية وسهول وبحار ومحيطات وغير ذلك، وخلق أيضا ما بينهما من النبات ومن الحيوان ومن الإنسان، وكل ذلك هذا تنوع في الأجناس وتنوع في الأنواع وتنوع في الأفراد، وفوق كل ذلك أن الله سبحانه وتعالى: ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. والله سبحانه وتعالى حينما يذكر هذه الآيات يجب على الإنسان أن ينتفع بها، ينتفع الإنسان بها في إدراك وحدانية الله، وكذلك إدراك كمال قدرته سبحانه وتعالى، وإدراك حكمته البالغة سبحانه وتعالى، وكذلك عليه أن ينتفع من هذا التنوع، وكذلك يتعلم أن حركة استمرار الحياة في هذا التنوع، وكذلك العلم كله في إدراك هذا التنوع وهذا الاختلاف. فكل العلوم مبدأها من إدراك الاختلافات الموجودة في أفراد هذه العلوم. فعلم النحو مثلا، الإنسان إذا أدرك تغير واختلاف أواخر الكلمات العربية إعرابا وبناء ورفعا ونصبا وجرا وجزما
أصبح عالما في النحو. وإذا أدرك الإنسان اختلاف الأحكام الفقهية التي نزلت بها التشريعات من واجب ومندوب ومباح ومكروه وحرام، أصبح عالما في علم الفقه. وهكذا كل العلوم منشأها إدراك الاختلاف. فعلينا جميعا أن ندرك وأن نتعلم من هذا التنوع، وأن نستعين به على حياتنا، ونستفيد من هذا التنوع الذي خلقه الله سبحانه وتعالى لنا في الكون استمرارا لحركة الحياة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد رحمة الله للعالمين.